سلام تعنا هبلي زخبركم بيتسب دعامات ميديا ازي دعامات ميديا يو نمدبنا لايك شيرنا قبركم كتكتاتلونا نعدنا نزي channel حدش زغونكم دما سابسكرايب بمكبار بيتسبنا خنم نحزي وانا وزبلنا يوم حابري تحيزنا لكم متسنا لنا تستافز سامت مدب مسانا كتسانح دمام عدمنا يو كبراتن فتواتن بيتسب دعامات ميديا نزل لوكم رئيتو أبتي رئيتو موهابي ساتن كتقدفولنا دمام نعدم دس زبل زينا تسمع لهم بركاوي متقعت دمام توسيد لهم سراوت السودان بعوات يقسقس كم زلهم حبريتام ترخيب لهم قلتفون وهدن قسقس حيل تتمكن خال السودان ناب سمينا وزوبام دارفور تسقع لهم كاب بريزيدنت تادسم بسرات تسمع لهم أب مملاس تمزابلتي مرزا كل تشحن 10 كم دمام DDR ما أخل زغبرو أجندات كامززتايو تفلت لهم باتيزة دمام صبوق زينا تسمع لهم كلهم تأجمات تغراي بس كله بزاتن مردداءن إلوون كم هاجر كام تحت الكعب مقرراب إيوم تفتحو تباهل الله أمريكا بركاوي متقعت وسيدام عالم دمام بناي أمريكا متقعتي تغريم اللهم روسيا ن أمريكا أتنققام بريزيدنت فنزويلا دمام بخصوص كلك أتنققالام ناب زرزروم كنحلف بريزيدنت تادسم كاب تمالي مشات جميرو ناب أديس أبابا كم زقنعم تفلت لهم أب مملاس تمزابلتي مرزا كل تشحن 10 كم دمام DDR ما أخل زغبرو أجنداتات كم ززتي دمام تحبير لهم بريزيدنت تادسم ناب أديس أبابا بمخاد مس زمركتهم أكلات أب قداي تمزابلتن أقاتي مزلوت إميتن أب قداي DDR كم دمام أب منغو كلتي زلوم مترطارن زي متأممانن إيكونومياوي دغف بزملكاتن إلوون وظف مهايان ناي نغاد حتن زحز بريزيدنت تادسم مس زملكاتهم بزغبرو زتدمم صبق وصيت كم سرخبو تفلت لهم جنرال سامورا يونس نتغراي كم محدر كم زدلي غليص لهم حلافي ستاف سراويت مكل خالي إثيوبيا نبر جنرال سامورا يونس تግራይ بزيت مرز منغستي كتمرح كم زي بلام غريزولم جنرال سامورام ابزي قربا اوان مس باجنس بريس اثيوبيا مس اتحتم بقانقا تگرኛም اتحتم ጋዜጣ ወጋህታም ابز ገበሩ ቃለ መህተት ኣብቲ ክልል ዘሎ ግዝያዊ መምሕዳር ክቅጽል የብሉን በህዝብ ትግራይ ብዝተመረጸ መንግስቲ ከመሓደር ኣለዎም ክብል ርኡይቱ በመግላጽ ኣብዚ መስርሕ ብቀጥታ በመስተታፍ ማለቱን ክሳብ ንትግራይ ክበርሕ ከም ዝደልን ንህዝቡ ከገልግልን ድልውነቱ ገሊጹሎም ኣብዚ ቃለ መሕተት በፕሬዝዳንት ታደሰ ወረደ ዝምራሕ ግዝያዊ መምሕዳር ትግራይ በቅልጡፍ ክፈርስ ኣለዎ ዝብል ርኢቶ በተደጋጋሚ ዘቃልሐ ጀነራል ሳሞራ ዩኑስ ጀነራል ታደሰውን በወለንቱ ካብ ስልጣኑ ከለቅቅ ኣለዎ ክብል ገሊጹሎም በ30 መጋቢት 2017 ዓመተ ምህረት ዝተጣየሸን ናይ ሓደ ዓመት ውዕሊ ዝተወሃቦን ግዝያዊ መምሕዳር ትግራይ ድሕሪ 3 ወርሒ ከውዳ እዩ ጀነራል ሳሞራ ድማ ብቅልጡፍ ክብተን ዝሓተቱ ሕቶም ነቲ ናይ ውዕል ግዜ ኣብ ግምት ዘእተዎም መንገዲ ኣይኮነን ክብሉም በርከት ዝበሉ ወሃብቲ ርኢቶም እናገለጹ ይርከቡ ደስ ዝብል ዜና ክነሕልፈኩም ዝኸበርኩም ቤተሰብና በርቃዊ መጥቃዕቲ ይውሰደሎም ሰራዊት ሱዳን በዓወት ድማ ይግስግሰሎም ቆልጦፉን ውሁድን ገስጋስ ሓይልታት ምክልኻል ሱዳን ናብ ሰሜናዊ ዞባ ዳርፉር ተጸጊዑሎም ሰራዊት ሱዳን ኣብ ዝፈንዎም ሓዱሽ በርቃዊ መጥቃዕቲ ተወሳኽቲ ከተማታት ይቆጻጸር ከም ዘሎም ተገሊጹ ሰራዊት መንግስቲ ሱዳን
أبلعلي عتق حيلي دعم سريع عبيتي عوتات يمزقب مهلاوم سودان تريبون زتبهلت نايتهاجر زعبيت غازيتا حبيرالا بمسرت اتحابريتا سراوت منقستي أبزك انيات بزكايد زولم متأنا سفيح متقعتي أب تحدي حيلتات دعم سريع نزلت انحام أب زبطات دارفورون كردافان زركبا بركت زبلا استراتيجيكاويان كتماتاتن عدتاتن كمنزع كإلو كاب حبرات إمارات عرب بزرخبهم درونات تحجزهم مخته كر إجميرو زنبرم دعم سريع أبزي إوان تدخيمهم بوتاتاتو بعلو يليك مهلاو دمام نمفلات تخائل اللهم عوت نتي معقوب تقارزو خنم لوهن لبا من هزبي سودان بتمساسال زينام أب سمين دارفور أب زركب كبابي قراير بستفز ممتكعتي سب ألبو نفرتي بوحدو كلتا أبرات سدرابيت أزازي حيلتات قلطف دقف محمد حمدان دقالو هميتي تقاتلو ملو ناي قربا بروتكاو محازا فنزويلا زخونت روسيا بأمريكا أب قيد زأتو بريزيدنت فنزويلا نيكولاس مادورون بعلت بيتون بقلطف كفتحو تصوي علام مينستر قدات وصاي روسيا نزي ناي أمريكا سوغمتي بتري كونينو ولم بريزيدنت فنزويلا نيكولاس مادورون بعلت بيتون أب أمريكا مأساروم سعبوم مريحنة أمريكا نتاقباراتو داقمايك حاسبولو آتريرنا نلابوم زبالة اتي مينستري أمريكا نتبحقاو منقدين زتمرتم بريزيدنت لو ألاويت هاجرن بعلت بيتون بقلطوف كفتح روسيا تقوي علام انت خوناجن أمريكا زوصلت سقومتي تخكلن اواناون مخانو قليس علام كم دمام هاجر فنزويلا اب تحتي من محدار أمريكا كم تسأنح علاو غير علام أمريكا أمبلعلي فنزويلا سفيح متكعتي بمكيادا نبريزيدنت اتهاجر كم زحازات بريزيدنت أمريكا ترامب قليتهم أمريكا أمبلعلي هاجر فنزويلا متكعتي بمفصام نتهاجر ننوح اوان زقلقلة بريزيدنتا نيكولاس مادورو كم زحازات بريزيدنت دونالد ترامب قليتهم لهم كالتين هاجرات نأوارح بسنكي كستات مزوار معوني حاشش عصفارس كالصحابة بمصنع أمريكا لو مليتي بزفت سمتو دابدابن وتهدراو سرحيتن نبريزيدنت فنزويلا مسبعلتي بيتومن كم زحازتومن كابتي هاجر كم زوزتومن ايوم بريزيدنت دونالد ترامب اب تروز ميديا قريصهم زلوم حلفي مكلخال فنزويلا بقدوم أبزهابو مجلس إدمام بمنجست أمريكا جبناوي وتهدراو متقعتي تفلسيمو لهم كبل زجالت أخوينهم بزعبا ترامب نمادرو محازوم زهابو كالجنام ملاش أيتوهابن بريزيدنت ترامب أب محبراو ميديا تروز أب زفر وملأختين أمريكا أبلعلي فنزويلا عوت زخونا متقعتي بمفزام نبريزيدنت تهاجر أب تحتك أيدي أتياتو أن لا كبلو قريص أمالهم نقنياتو ترامب نمرحي فنزويلا كاب سلطان كجلسو بتركاكامي كمحصانون كاتانققون صنيحم يوم زبلو صابات اتهاجر منግስት فنزويلا غنام نتي طلب بمنصاق أمريكا أب منزع ندادي توافير لاكبل كسيسلوم بتي زتخيده متقعتي أبرئس كتما كاراكاسن كالوت كفالات فنزويلان تبرتي مفنجران أبركت زبل كباب دمام من قطقاطن تسمعيوم واشنطن أبشنت شعتن ميتن سمانن شعتن أقواصرا فرنجي باناما كاب اتورر ندحر أبلاتين أمريكا كمز عينت قطتاوي متقعتن متتتاون أي جبرتن صني حيبل صاب رويترز أمريكا وحس قبؤن فتحون سققر سلطان كساب زكبر نفنزويلا كتمر حقيا كبل تزاريب لهم ترامب حيلا أمريكا نمادرو ناب فرد نمقراب كبيت وتهدراوي عردي فنسيح ايوم ناب ما أخل كراكس كيدو كبل قليس لهم أزي سرحيت مستي قدم حزي أنصار إيران استخايدم وتهدراوي سرحيتات أنصار نيكوليراوي علامات حويسوم أنصاصيرو لهم
ኣብ ዓለም ዝኾነት ሃገር ከምቲ ሕዚ ኣሜሪካ ዝዕወተቶም ክትበጽሕ ኣይትኽእልን ክብል ድማ ፕረዚደንት ትራምፕ ኣሜሪካ ዘለዎ ሓያልነት ብዝገልጽ ኣብሪሁሎም ኩሉ ወተሃደራዊ ዓቕሚ ቬንዙዌላ ድማ ኣብቲ መጥቃዕቲ ተዳኺሙ እዩ ክብል ገሊጹሎም ወሲኹ ከም ዝገለጾም ኣብ እዋን እቲ ስርሒት ኣገልግሎት ኤሌክትሪክ ጠፊኡ ከም ዝነበረ ድማ ሓቢሮሎም ሕዚ ማድሮንን በዓልቲ ቤቱን ፍትሒ ኣሜሪካ ክጽበዩ እዮም ክብል ድማ ተዛሪቡሎም ሚኒስተር ዘቤታዊ ጉዳያት ቬንዙዌላ ዜጋታት ሃገሩ ክረጋግኡን ኣብ መሪሕነትን ወተሃደራዊ ሓይሊ እቲ ሃገር ከኣምኑን ተላቢሎም ማዕኸን ዜና ሮይተርስ ዓለም ብዛዕባ እዚ መጥቃዕቲ ክትዛረብ ኣለዋ ከም ዝበለ ድማ ጸብጺቡሎም ፕረዚደንት ኮሎምቢያ ሰራዊት ናብ ቬንዙዌላ ይዋፈር ከም ዘሎ ብምግላጽ ትካል ግዛኣታት ኣሜሪካን ሕቡራት ሃገራትን ብህፁፅ ክራኸቡ ይጽውዕ ክብል ድማ ተማሕፂኑሎም ፕረዚደንት ኪሊ ብወገኑ ሃገሩ ብዛዕባ ወተሃደራዊ ተግባራት ኣሜሪካ ዘለዋ ስክፍታን ውግዘትን ገሊጹሎም ፕረዚደንት ኩባ ድማ ሃገሩ ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊ ቬንዙዌላ ዘካየደቶ ገበናዊ መጥቃዕቲ ከም እትኹንኖን ግብረ መልሲ ማሕበረሰብ ዓለም ብህፁፅ ተሓትትን ኢሉሎም ፕረዚደንት ዶናልድ ትራምፕ ኣሜሪካ ኣብ ቬንዙዌላ ትገብሮ ዘላ ምትእትታው ንኣሜሪካውያን ኩባንያታት ነዳዲ ሓድሽ ማዕጾ ክኸፍት ምዃኑን እተን ኩባንያታት ድማ ኣብ ቀረባ እዋን ኣብታ ሃገር ኣብ ዝካየዱ ዓበይቲ ፕሮጀክትታት ክሳተፉ ምዃነን ገሊጹሎም እቶም ፕረዚደንት ብዛዕባ ጽላት ነዳዲ ቬንዙዌላ ክዛረቡ ከለዉ ኩሉ ከም ዝፈልጦም ንግዲ ነዳዲ ቬንዙዌላ ንነዊሕ እዋን በስቢሱ ጸኒሑ እዩ ምስቲ ከፍሪዎ ዝኽእሉ ነገራት ክነጻጸርን ከሎም ዳርጋ ዋላ ሓንቲ ከፍሪው ኣይተረኣዩን ክብል ፕረዚደንት ትራምፕ ወሲኹ ገሊጹሎም ፕረዚደንት ትራምፕ ከም ዝገለጾም ኣብ ዓለም ዝዓበያ ኩባንያታት ነዳዲ ኣሜሪካ ናብ ቬንዙዌላ ከኣትዋን ነቲ ብኸባቢ ዝተበላሸወ ትሕተ ቅርፂ ነዳዲ ንምጽጋን ነታ ሃገር እቶት ንምምጻእን ብቢልዮን ዶላር ዝከውፅኣ እየን ክብል ድማ ሓቢሩሎ ፕረዚደንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ፍትወትን ክቡረትን ቤተሰብ ደኣማት ሚድያ ብቐጻሊ ብኻሊእ ሓበሬታ ክንራኸብ ኢና ክሳብ ሽዑ ግን በብዘለኹምዎ ሰላምን ጥዕናን ተመኒና